السلام عليكم ورحمه الله. انا جد فخور بصراحه بهذا اللقاء اللي مكره كنا في بعد المده اللي قطعنا الرياضه قطعنا الجمع الاجتماع مع الاخوان والنشيط مع الاخوان وصلنا لواحد الوقت اللي كنشوفوا باننا كملنا المسار ديالنا وكملنا الرساله ديالنا. هذيك الرهبة اللي ما بقاتش في الحياة تبعدات وفات الجامعة الكريم وفات الوجوه الطيبة وفات الناس كلهم اللي ما عمرناش شفنا فيهم شي حلال ولا شي شر ولا شي ضرر، بأن أي واحد تدوز الله وتسلم عليه سلام السلام عليكم وهو تيرضى عليك بواحد ابن مدينة قديمة اللي مشى لأكادير وجا من أكادير. جا واحد النهار على الدرب ما لقى حتى واحد في ولا الدرب، بقى على الشجرة اللي هي وبقى كيمشي. والله العظيم قدم لي الهدية هو الأخ مراكشي مشاي. فؤاد عياط عنده خوتو هنايا هما كاينين حاضرين معانا. فؤاد عياط كان مشى لأكادير كيعمل بوليس في الإدارة. أخ عياط كان كيعمل بوليس في الإدارة في أكادير، كان رجل ظريف متواضع حلو، ولكن واحد الوقت هو سبقني، واحد الوقت طلعوا شي اش كنقولوا لهم حنايا شي جواهر ديال كرة القدم، عطيتها لنا جوهرة كيقولوا جوهرة. طلع عندنا واحد الدراري السريورين جوهرة منهم فؤاد، منهم عبد الحق راه هو بوركان،
منهم حمولي اللي صغير. المهم هذا واحد من دوك الدراري يعني ما معناه يعني الفن في الكوره، الفن ماشي غير يلعبوا الكوره، هادو دراري كبار ولاو قايط على فؤاد يلعب معاهم الكوره. وبحال داك احمد جماري اللي مات، شي دراري صغار هنا كانوا كي عبد العظيم ها هو ومزيان. كان كيلعب مي بدا العمل ديالو في مدينه اكادير، كان كيلعب في رجاء اكادير. السلام عليكم الاخوان، الله فرحاني بزاف بهذا اللقاء اللي كان معنا هذا الاخ محمد كاعي. كنتمناو ليه التوفيق والله يسر ليه صراحة. نقول صراحة ملي كنجي هنا أول خطرة باش نجي، ملي كنجي هنا صراحة كنفكر الوالدين، كنفكر الإخوان، كنفكر صراحة كنتحمس. بهذا كنشكركم جميعا وكنتمنى لكم إن شاء الله كيسول فيا قال لي جيتي لنا نقولوا شي قصه. دابا سي شعيب بغى يقول لنا شي قصه. نذكركم اخ شعيب مراشي راه كان لاعب فريق الوداد البيضاوي. نادي دابا على واحد الفنان جا على صور كرموه على الشدة لأنه ولد مدينة قديمة ودابا طويل اللي هو عز فويد. قبيله راه تبول هذيك راه خرجت 2016 في الموت ديال الوالده عندي الله يرحمها. وكانت واحد المناسبه فين خرجت هذيك الاغنيه. انا ولد المدينه وكنفتخر بلاد المدينه، بلاد المدينه اللي خرجوا كاين الفنانه كاين القريين كاين الرياضيين كاين السرحال، واحد الناس اللي ما كيتنساوش هاد المدينه. اللي بغيت نقول هو الشتا إلا صبت والأرض خضات والأزهار والنوار في كل تشر وفي كل دوار، الحياة السعيدة راحت البال والعيشة الهانية حلوان. وزيدوا في عملكم، إلا خسرتوا في عمل عملوا وزيدوا عملوا عمل آخر. المهم هو الكفاح، انتم حبابي وانتم صحابي
من كلامي فهمتوني وبالنغمة سمعتوني. الكلام يمكن تقال لكن النغمة الزينة تبقى في البال. مشاجيل وجاجيل والحال هو الحال. نظمت كلامي للفهم وسلمت همي للعقل. قلت كلامي وصينيت عليه وسلمت بسلامي ورجايا غير فيه. الله مولانا وارحم عبادك، الله مولانا وشوف من حنا، الله مولانا وارحم عبادك، الله مولانا وشوف من حنا. اللي مريض انت تشافيه، واللي فقير انت تغنيه. المسكين حالو ما يعجب الدليل يقطع في القلب، المسكين حالو ما يعجب الدليل يقطع في القلب. مولانا كنفتخر بكم وتبارك الله عليكم.